انا حموشي. اليوم رجعت لكم فيديو جديد. اليوم راح احط لكم كود تيشيرت ال admin. طبعا نونا قالت لكم عليه سابقا، واليوم راح اقول لكم الكود وبنفس الوقت راح احصلها قدامكم. okay، فقبل لا نبدا اكيد يعني حطوا like واشتركوا وتعليق تعليق حلو مثلكم، ويلا خلونا نبدا. وهسه ندخل على موقع PK XD وندوس هاي ثلاثة خطوط وندوس هاي الكلمة. هنا لازم تدخلون البريد الالكتروني مالتكم مال حساب PK XD وال password. راح اكتب مال حسابي وارجع لكم. دخلت، okay، وندوس هاي الكلمة، وهنا راح نحط الكود وراح اكتبه اكيد يعني، وهذا هو المنسوخ. حفظوه على مود تكتبوه تحصلون تيشيرت ال admin. نعطيه هاي الكلمة، وهنا انقبل الكود وحصلنا. let's go. هسه دخلت على اللعبة ووصلت التيشيرت. let's go. هذا هو، wow شكله خرافي. انصحكم تجربون هذا الكود. wow والله عجبتني. يلا خلينا نروح نشوفها. وطبعا بخانة التيشيرتات راح تلقوها، ومثل ما تشوفون هاي هي التيشيرت الخرافي. مثل ما تشوفون بصورة ال admin، كلش حلوة خرافية. قيموا لي هذا التيشيرت بالتعليقات وروحوا لحقوا على الكود على ما تحصلون هذا التيشيرت الاسطوري. طبعا الكود للجميع والوقت مفتوح، فالكل راح يحصله، فحطوا الكود بسرعة وراح تحصلوه سهلة. بالنهاية أكيد راح نقول لكم like واشتراك وبس. مع السلامة.